عسلامة. باهي باش نحكيو على شابيتر هام برشا اسمه ديبول إلكتروستاتيك. نستحقوه برشا، حتى في الزمانين نستحقوه. باهي قبل ما نبداو في الكورة متاع الشابيتر هذا باش نسألكم دو كيستيون. شنو الفرق بار اكزومبل بين الموليكول HCl والO2 ولا الO2 والH2O؟ تعرفوا اللي في التابلو بيريوديك الالكترونيجاتيفيتي، هذا التابلو بيريوديك تكبار في السنس هذا. اش معناتها؟ كيف نقارنوا الكلور والهيدروجين، بيان سور الكلور هو بلو الكترو نيجاتيف. اش معناتها؟ معناتها مش نلقى ان اكسي دي الكترون لهنا دلتا موان ولهنا ان دلتا بلس. نقولوا ان لا موليكول HCl est une molécule polaire خاطر فيها دو بول بلس والموان. Même chose pour la liaison OH. Donc عندنا l'oxygène plus électronégatif que l'hydrogène. Donc عندي دلتا موان لهنا دلتا بلس لهنا. Donc la liaison OH عندها مومون ديبولير نحكيو عليها بعد شويه. عندي دلتا موان هنا دلتا بلس هنا. كيف كي نجي الليزون هذه عندي دلتا بلس هنا دلتا موان لهنا. وفينالمون شنو عندنا لهنا؟ عندنا دو دلتا موان ولهنا دلتا بلس ولهنا دلتا بلس. باهي لهنا دو شارج بوزيتيف عندي لهنا ولهنا نجمو نبدلوهم بار اون سول شارج بوزيتيف وين موجوده بيان سور في الباري سونتر نتاع لي دو شارج بوزيتيف اللي هي تقريبا لهنا، وهذيك عندك شارج موان لهنا. كيف سي اون موليكول بولير بويسك الباري سونتر نتاع لي شارج بلس والباري سونتر نتاع لي شارج موان نو سون با كونفوندو. كيف لهنا لاحظوا الموان في بقعه والبلس في بقعه. Par contre, la molécule O2, les deux barycentres de charge positive ou charge négative sont confondus. On dit c'est une molécule apolaire. Donc, on a des molécules polaires اللي عندهم ce qu'on appelle moment dipolaire. قريتوها في الشيمي تسموها كيما هكا moment dipolaire. وثم les molécules apolaires اللي المومون ديبولير نتاعها مشبهها égal زيرو. هذه المومون ديبولير نتاعها بيان سور ديفيرون دو فيكتور نول. كيف لا موليكول دو المومون ديبولير نتاعها ديفيرون دو زيرو. فوالا تقريبا هذا هو اشنو باش نحكيو احنا ديبول الكتروستاتيك. شمعناتها؟ سي اون ديستريبيسيون دو شارج فيها دو بول، البلس وحده والموا وحده. كيف نقول البلس وحده معناها الباري سونتر نتاع لي شارج بلس والباري سونتر نتاع لي شارج موا ما هماشي confondu. وقت نقولوا c'est une distribution dipolaire. et donc اسهل طريقه باش نسهلوا بها الحكايه ان ديبول électrostatique هو دو شارج moins Q par exemple placé en un point N. ال N هو البوزيسيون تاع الشارج moins Q N خاطر نيجاتيف، وعندنا plus Q placé en un point P. فوالا ديما السنتر مش نسميه O، ديما في الديبول نخدمو في الباز سفيريك. فوالا باش ناخذ ان بوان ام، هذا ام بيان سور لا باز سفيريك هذا يو ار هكا يو تيتا. اي نوبلي با اليو في الداخل. اوكي يو في الداخل. الاو ام سي بوتيتر لونجل هذه تيتا، والديستانس بين لي دو شارج ان بي نسميها ا. فوالا دونك الأ هي شنيا؟ سي لا ديستانس ان بي. الار شنيا هي؟ او ام. فوالا كل ديبول في الشيمي تحسبوا له المومون ديبولار نتاعو تسموها مو. احنا في الفيزيك نسموها بي، تسمى مومون ديبولار. شو اسمها؟ مومون ديبولار. الفالور نتاعها شنيا؟ سي كو فوا لو فيكتور ان بي. ديما انت عندك كو وعندك موان كو، ناخذ كو ملتيبلي بار لو فيكتور ان بي باش تتذكروها ديما. المومون ديبولار ديريجي ديما من السينيو موان للسينيو بلس، من الشارج نيجاتيف للبوزيتيف. كيما لهنا المومون ديبولار نتاع الكلور نتاع الاتش سي ال بلوتو في السونس هذاك. المومون ديبولار نتاع الماء هكا من الموان للبلس، وهذيك بتبعتها زيرو. دونك في الكام نتاعنا نجمو نكتبوها Q فوا لا ديستانس A فوا لو فيكتور U Z. شنو اسمها هذه؟ مومون ديبولار. كل ديبول عنده سكون ابل مومون
dipolaire. l'unité متاعها شنو bien sûr هي coulomb. هذا خاطر الموديول de P. module de P c'est Q fois A. donc l'unité متاعها شنو c'est le coulomb mètre. في الشيمي تستعملوا ديباي اللي هو تستعملوه برشا في الشيمي. احنا الفيزيك سي en coulomb mètre. bien. البوت نتاع الشابيتر سي دو calculer le potentiel V et le champ électrostatique créé par un tel dipôle. ومن بعد ثم بارتي اخرى اللي هما les actions sur un dipôle sous l'effet d'un champ extérieur. نفسر مش نحبوا نحسبوا ليطاب الاولى الكالكول نتاع الشون او اللي يصنعوا الديبول هذا. لكن الخدمه الكل في الشابيتر هذا dans le cadre de l'approximation ce qu'on appelle dipolaire اللي هي شنية الار avec distance والطول a الA distance qui sépare les deux charges يعني dimension si vous voulez de la distribution dipolaire صغيرة برشا قدام الديستانس d'observation R اللي هي m. هذه نسموها approximation dipolaire. الخدمة الكل dans le cadre de cette approximation. يعني مش نحسبوا champ E dans le cadre de cette approximation. باش نحسبوا ال E, on va commencer tout d'abord par le calcul de V. باش نحسبوا le potentiel V. Une fois عرفنا ال V قداش سهلة برشا باش نحسبوا ال E. كيفاش؟ هو بال E égale moins grade V. mais قبل نذكركم اللي وقت ناخذ une charge ponctuelle كي ناخذ une charge ponctuelle Q placée en un point P, le potentiel en un point M c'est Q sur 4 pi epsilon 0 PM